بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المخلوق. في هذا الفيديو هذا سوف نصحح واحد الشيما. يعني هنا عندنا تريفازي، يعني واحد جوج ثلاثة الفيزان دخلوا هنايا هي 380. من هنا خدينا واحد النوتر، ولكن هذا النوتر هذا راه ماشي من هنا. النوتر جا من سميتو النوتر. هنا فين كاين الخطأ. النوتر هو الأحمر، مغيجيش من هنا، غيجي النوتر بحال هكا، غيجي A2 النوتر بالأحمر، وغيجي النوتر ديال البولا، ومن هنا غنمشي لرقم جوج لاليمونطاسيون ديال النوتر. يعني قلنا النوتر ما جاش من هنا، جا الفيزيبل، دخل الفيزيبل. انستال ان لين فيوز انستال ان لين فيوز يعني ايزي. يعني هنا خصك دير واحد فيزيبلات هنايا في هاد الفاز. النوتر هنا عندنا النوتر ما خادش من هنا، هذا هو الفوت. جا النوتر الفيزيبل، من الفيزيبل مشى ل A2، ومن هنايا جا البولا النوتر احمر، وجا رقم جوج الفاز اللي هو هذا بالكحل. هو الكحل فاز الاسود هو الفاز. هنا راه خدينا جا الفيزيبل، درنا لي فيزيبل هنا، وخدينا فاز من هنايا، ومن هنايا الكحل جا ومشى رقم جوج. علاش رقم جوج؟ رقم واحد اللي مشى، عفوا، ومن رقم واحد غناخدو ليه رقم ثلاثة. شتيه؟ حيت كاين لاشانت، حيت فاز هذا كحل. ومن هنا الرقم ربعة فين غتمشي للروتور ديال البولا، وغتمشي ل A1 ديال الكونتاكتور. يعني الفوت اللي كاين هنايا، ليرور اللي كاين هنايا هو هذا الخيط الاحمر، لو فيل روج. Et un autre ne peut pas prendre deux phases ici. Voilà la faute. Et si le nôtre, le rouge, va rentrer dans le visible, il ne va pas prendre de ce هنا راه غياخد من الفيزيبل. هذا هو الخطأ هنا اللي دارو هنا. النوتر بالحمر غيجي الكونتاكتور، ومن الكونتاكتور غيجي البوبينه ديال A2. هنا قلنا نعاودو من الاول، هنا ثلاثه الفيزان، الفاز الاول، الفاز الثاني، الفاز الثالث. غيدخلوا من الكونتاكتور وغيخرجوا الموتور. هنايا هاد النوتر هذا ما واخدش من هنا. النوتر هذا هو الفوت، l'erreur. Le neutre va sur le visible. Si le rouge هو الأحمر، وفا مشى ل A2 A2 بوبينة ديال النوتر، والنوتر مشى عاوتاني للبولا، ومن البولا مشى للجوج رقم جوج لاليمونطاسيون ديال التايمر. والفاز هو اللي غناخدو من هنا، غنديو الفيزيبل فاز هو هذا كحل، وغيمشي لواحد لاليمونطاسيون. ومن الواحد ديما الفاز كناخدو ليه غيجي واحد لاشانت هنا ثلاثة والربعة غيخرج منها خيط وغيمشي اللي هو فاز، غيمشي البولا، ومن هنا غيمشي ل A1. مفهوم دابا؟ قلنا ثلاثة الفيزان. سوف نصحح هاد الشيما. ثلاثة الفيزان جاو دخلوا من هنايا، ومن هنا دخلوا الكونتاكسور. يعني ثلاثة الفيزان، الفاز الأول ها هو دخل الكونتاكسور، الفاز الثاني دخل الكونتاكسور مشى للموتور، الفاز الثالث مشى للموتور. ici le neutre on ne veut pas prendre un neutre ici. النوتر غنجيبوه من بلاصة أخرى. هو النوتر علاش 250 فولت. النوتر غيجي الفيزيبل، ومن الفيزيبل غيجي A2 هي A2. النوتر غيمشي عاوتاني للبولا، وغيجي لاليمونطاسيون هو رقم جوج النوتر. هنا صحيحه. هنا غناخدو فاز من هنايا، غيجي كحل، غيمشي لواحد، وغيمشي لاشان ثلاثة فاز. ومن هاد الكونتاكت ربعة غيجي الروتور ديال البولا، ويجي يعني البوبينة A1. يعني هناش صححنا هنا غنديرو في النوتر غنديرو فيه فيزيبل، والفاز غنديرو فيه فيزيبل. ولكن هاد النوتر هاد الاحمر هذا راه ماشي نوتر، هذا راه ما غياخدش من هاد الفاز، راه ما يمكنش. هذا هو الخطأ اللي دارو هنا. يعني هنا النوتر خصو يجي من بلاصه اخرى، خصو يجي من هنا النوتر. هنا غنديرو فيزيبل. هو قال لك هنا انستال لاين او فيزيبل، غادي فيزيبل هنا فيزيبل. وهذا الخيط الاحمر ما غيخصوش ياخذ من هنا، غناخذوها فازها من هنا. الفاز هو الكحل. الاحمر النوتر ما عمرو غيتخاد منها، غيتخاد من بلاصه اخرى، غيتخاد من خيط اخر عاوتاني.
On va corriger ce schéma. Ici, il y a trois phases. Première phase, la deuxième phase, troisième phase, et trois fils noirs. On va rentrer dans le moteur 380. Ici, on va prendre un neutre. Un neutre ne doit pas se chanter ici. Il y a une erreur ici, une faute. On va prendre un neutre ici, on va faire un visible. Ensuite, le neutre rouge va sur A2 de la bobine de contacteur. Ensuite, il va sur la lampe. 16 ampères, 16 ampères. Ensuite, il va directement sur le numéro 2 de l'alimentation de l'horloge. Ici, on va prendre un phase. Ici est correct. On va faire un visible de phase non noire. Va directement sur le numéro 1. Ensuite, de Inchant et le numéro 1 dans le numéro 3. Ensuite, le numéro 4 va sur, c'est toujours en phase. Le noir va sur le light, va sur la lampe et lampe doit être 16 ampères. Ensuite, il va sur la bobine de phase A1 des contacteurs. L'erreur ici, c'est que le neutre, le rouge, ne peut pas prendre il manque un neutre ici. On ne va pas prendre un deux phases ici. Parce que ces deux phases, ils vont devenir 380. Ici, le rouge doit venir ici. Va venir ici, c'est le neutre. مفهوم دابا هاد الفوت هذا اللي داروا هنا ما كانش هاد النوتر ما يتخادش منه لان علاش هنا راه 380 هنا 3 الفيزان هنا مازال خديتي فاز ها هو فاز علاش خدينا علاش هو فاز حيت كاينه لا شانت هنايا هاهي حيت الفاز ديما هو الواحد ومنه كناخذوا لا شانت ومن هنا كيمشي فاز عاوتاني يعني هنا الايرور اللي داروا هو هاد الاحمر خيط الاحمر يعني خصو يكون النوتر خصو يجي من هنا خصوش يتشانت من هنا غندير الفيزيبل هنا وغندير الفيزيبل هنا دونك هذه هي لا كوليكسيون ديال الشيما. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وانتم بخير. Exactement comme ton arrière-grand-père quand il avait ton âge. Il apprit à son fils le secret de la sagesse dans le temple de son ancêtre. Et les forces du mal détruisirent ce temple. Chacun d'eux pensa que l'autre avait péri. 15 ans plus tard, ils sont de nouveau réunis. Et ils affrontent ensemble de nouvelles épreuves. Son fils a grandi. Je ne suis pas comme mon père, je ne fais pas du kung-fu. Je suis de la police et je suis là pour faire ce que j'ai à faire. Je m'appelle Ken. On a besoin de moi. بعيد شوي بعيد مزيان دابا بس قرب دابا ستيفن سيجل ياك والله صافي